في شمال إفريقيا بين الجبال العتيقة والسهول الواسعة نهضت مملكة عظيمة، نوميديا. مملكة لم ترسم على خرائط القرن 21 ولم تبنى على حدود واضحة، لكنها تركت إرثا من القوة والثراء وصراعا على النفوذ والسيطرة. وسط هذا التاريخ هناك مدينة واحدة أسطورية غامضة مليئة بالجدل، سيرتا ريجيا. هل كانت في شرق الجزائر في مدينة قسنطينة، أم كانت في الكاف بتونس كما تشير بعض النصوص والتحليلات التاريخية الجديدة؟ اليوم سنغوص في أعماق التاريخ لنكشف لغز سيرتا، العاصمة التي حاول التاريخ أن يخفيها. قبل ظهور ماسينيسا كانت نوميديا أراضٍ متفرقة، كل قبيلة، كل واد، كل جبل له سيده ونفوذه. لكن مع توحيد المملكتين ظهر ملك واحد، سلطة مركزية وعاصمة محتملة. وهنا يظهر اسم سيرتا ريجيا، المدينة التي قد تكون قلب السلطة. لكن هل تقع اليوم في قسنطينة أم في الكاف المخبأة بين الجبال التونسية؟ سالوست يصف سيرتا كمكان حاسم في الحرب مع يوغرتا، فيقول: في البداية نصبت الجنود معسكراتهم قريبا من البحر بجانب مدينة سيرتا، وهاجر إدريبال مع بعض الفرسان إلى سيرتا. تخيلوا المشهد: إدريبال الملك الهارب يقود فرسانه عبر طرق وعرة، يهرب من قبضة الرومان متجها إلى مدينة مجهولة، موطن السلطة، ملاذ النجاة. نجد في مقتطف آخر: بعد ذلك وصل القنصل إلى مدينة سيرتا التي كانت هدفه منذ البداية. سيرتا ليست مجرد مدينة، إنها مركز القرار الاستراتيجي، المدينة التي تتحرك حولها مصائر ممالك بأكملها. وهنا يبدأ اللغز الحقيقي. بعض المؤرخين يقولون الوصف قريب من البحر لا يناسب قسنطينة. في تونس الكاف تقع بين سهول جبلية ونهر صغير تطابق بعض توصيفات سالوست، وتوجد بها آثار سيرتا نوفا سيكا التاريخية. إذا كانت سيرتا هدفا استراتيجيا، فإن الكاف موقعها الجغرافي وجغرافيتها الدفاعية تجعلها المرشح الأقوى. تخيلوا مدينة تختبئ بين الجبال، صامدة ضد الغزاة، مركز نفوذ للملوك النوميديين. هذه هي سيرتا الحقيقية كما يراها مؤيدو فرضية الكاف. دعونا نرى الأدلة. ففي إعادة قراءة النصوص القديمة، بعض التعابير في حرب يوغرتا توحي بموقع شمال غرب تونس أقرب إلى البحر أكثر مما هو شرق الجزائر. واسم سيرتا نوفا سيكا في الكاف مستمر تاريخيا، وقد يكون دليلا على أن المدينة كانت مركزا سياسيا في الحقبة النوميدية. أما الموقع الاستراتيجي من الجبال والوديان المحيطة بالكاف تجعلها موقعا دفاعيا ممتازا. إذا كانت العاصمة مركزا للقرارات، فالاختيار للكاف منطقي، قريبا من الحدود، محمي بطبيعة الأرض، ومع ذلك قابل للوصول بسهولة للقوى العسكرية. الكاف ليست مجرد فرضية، إنها مرشحة قوية لتكون سيرتا ريجيا الحقيقية، عاصمة نوميديا المخبأة. بالطبع هناك من يقول الأدلة الأثرية الأقوى في قسنطينة، والنقوش هناك تثبت استمرارية الاسم عبر القرون. لكن التاريخ أحيانا يختبئ في النصوص التي لم تفهم بالكامل. نصوص سالوست مفتوحة للتفسير، ووصف المسافات والأنهار قد لا يتطابق مع خرائط اليوم، لكنه يعكس منطق الحرب والتنقل في القرن الثاني قبل الميلاد. إذا جمعنا بين النصوص والتحليل الجغرافي وإرث سيرتا نوفا سيكا في تونس، نجد أن الكاف أكثر من مجرد خيار، إنها تتنفس سيرتا الحقيقية. وهكذا تظل نوميديا لغزا، وسيرتا ريجيا أكثر الغموض إثارة. قسنطينة مركز تاريخي مهم، لكن ربما ليس المدينة التي خطط لها ماسينيسا. الكاف جبلية محمية استراتيجية، وأكثر ترجيحا لتكون سيرتا الحقيقية. هنا التاريخ ليس ثابتا، بل هو رحلة اكتشاف مستمرة. سيرتا سواء في الكاف أو قسنطينة تظل رمز القوة والمغامرة والغموض،
الذي يجذب المؤرخين والمغامرين عبر العصور.